صباح الخير عليكم، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبصحيحتكم يا ربي، ونهاركم مبروك. La recette تاع اليوم ساهله ماهله وتمكن توجد، تقدروا ديروها للقهوة تاع العشية ولا كي يجيك ضيف هكذا على غفلة ديريها تمتم توجد، surtout الا كان خلاص لك الكاطو تاع العيد. L'essentiel قبل ما نبداو نقولوا بسم الله ويلا نبداو. كيما شفتوني درت حبات بيض، درت كاس سكر، وهنا عندي كاس ماشي معمر زيت ناقص deux doigts هكذاك، وعندي كاس حليب كيف كيف كاس حليب ماشي معمر مليح. درت قرصة ملح ودرت la vanille، ودوكا ندير هنا في الحليب. تقدروا تخدموا بال fouet كيما درت انا، كيما تقدروا ديروا بال batteur. وهنا مغرفه قهوة باش تمد البنه تاع القهوة. عندي deux paquets تاع la levure وزوج كيسان فرينه، نغربلهم نصيرهم في الصفايه، ولا كان عندك غربال نغرب ليهم. Voilà هكذا. ونجيب ال moule تاع الكيك ندهنو. هذا الكاس deuxième تاع الفرينة، درت زوج كيسان فرينه، زوج paquets تاع la levure. نخلطو مليح باش ما تبقاش هذيك الفرينة محببة. هنا جبت ال moule دهنته بشوية زيت وفرينه، تقدروا ديروا في هذا ال moule ولا في ال moule تاع الزجاج اللي عندكم ديروا. نخلطو مليح كيما شفتوني درت بهذاك ال cure-dent باش يجي niveau واحد. وندير لوز effilé. انا هذاك ال paquet صغير شريته 20 mille، هذاك ال paquet خليته هكذا غير باش نديكوري به. L'essentiel ما بين 20 و 25 mille، paquet صغير وما شاء الله زاكي، يعني تقدري تخدمي به شحال من مرة، surtout لا ديكوريتي به سما ما ياكلكش بزاف اللوز. هنا كي طاب شوفوا يتنفخ bien sûr هذاك اللوز دنا. Alors انا باش نكاموفلي هذيك الحالة جبت شوية هذه كراميل تاع الطوفيا، كيما شفتوني درت لها شوية بال pinceau، وعاود درت هذاك اللوز. هذاك اللوز حمصته ما تخلوش خضر. Voilà وهذا هو الشكل النهائي نتاع الكيك تاعنا. ساهل ماهل، تقدروا توجدوه القهوة عشية، surtout هاد العشية كي يجيكم ضيف على الغفلة وما يكون عندك حتى حاجة في الدار. كيما شفتوا اليوم الفيديو rapide تمتم خلاص كيما الوصفة. نقول لكم بقاو على خير الى فيديو جديد ان شاء الله. سلام.